باكر راح اسافر وين ما كان، المهم مرتاح من كل المشاكل. المنجل بالسنابل ما راح انفد يوم، لذلك دوم محنية السنابل. اذا الانسان هو يحب الانسان، اذا كان يصنعوها القنابل. الله شقد نعم منطيها للناس، يريد نحب عظمه بالمقابل. رد التعيين قالوا حضر فلوس، الخرسة وينها وين الهلاهل؟ صح هو التفاؤل يصنع اجيال، بس بهالوطن مات التفاؤل. بكل شي كنا الاول، هسه لا وين، بالموت وعلى صرنا الاوائل. كافل للوطن ما نلقى هيهات، بس عباس وحده هو كافل. اسافر حتى اخلص من الهموم، عشت عمر فقط وحده اقاتل. قلبي سجن روح بمركز الضيم، وقال للقاضي ما ارضى التنازل. ترى المجروح يعرف ياهو مجروح، مرات.